السلام عليكم طلاب. قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلون لايك لهذا الفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية أول بأول على هاي القناة. طبعا عندنا الخبر اليوم يقول المتحدث باسم وزارة التربية العراقية يقول قرار الدخول الشامل يحتاج إلى موافقة الجهات العليا. هي الجهات العليا هي رئاسة الوزراء، مثل ما تعرفون هي المسؤولة عن قرار الدخول الشامل قبل يمر القرار على هيئة الرأي. طبعا هذا القرار يحتاج موافقة رئاسة الوزراء، هذا القرار يحتاج موافقة رئاسة الوزراء، لذلك احنا نحتاج الدعم حتى نوصل صوتكم لوزارة التربية إلى رئاسة الوزراء. أيضا أهم شيء رئاسة الوزراء يوصلها الخبر الدخول الشامل. احنا راح نساعدكم وانتم ساعدونا أيضا حتى توصل هاي المناشدة. وصلوا هذا الفيديو لرئاسة الوزراء، خلي عليه لايك، اشتركوا بالقناة، ولا تنسون تشتركون بقناتنا مال تليجرام، راح نخليها لكم بالوصف وبأول تعليق. تحياتي.